سيدي سيد الرئيس أوباما، أريد أقول لك سر خطير. كنا نكره أمريكا قبل جيتك وبعد جيتك، حتى برجين التجارة، حتى برجين التجارة تقول ابن عمك ضربهم، هم دمر الدنيا أسامة، هم دمر الدنيا أسامة. لا هو يمه لا هو يمه، اثنين تنعيش بخصامة. نشتكي منكم عليكم على كل شيء خلتوه بديكم، من تعيين الرئيس حتى برميل القمامة. سيدي سيد الرئيس أوباما، عن قضية فلسطين، عن قضية فلسطين، بغزة قائمة القيامة، بغزة قائمة القيامة. ذول عيال سارة ما ينطون حق، ماخذين القدس والمقدس هيامة، ماخذين القدس والمقدس هيامة.